Okay، ايش عليه؟ عليه وعليه. من هيك تعال. مرحبا. ما في شيء. سد الباب. شنو؟ حاضر. الو زغير. مرحبا. هلا، هذا من جابه؟ شنو؟ هذا من جابه؟ مو سمعنا يقولون شو اسمه مال سوبر ستار. شو عندك ماكو؟ طق عليك؟ صدق. جيد. مين انت يا بس خلينا نفتهم. لا سمعت بالتلفزيون على ال satellite مالتنا، احنا عندنا ثلاث ستلايتات، واحد يم غرفة الجهال مال الاطفال يلعبون بيه، وانا وخواتي يعني مرات نباوع افلام. قرة عينهم. ايه قرة عين اللي عاد شبيهن. اي اخوهن النشبي. اي انا كبير مالتهن. انت؟ اي انا كبير مالتهن. ايه عندكم مستقبل هاي العائلة. الحمد لله، يعني حتى جيراننا قالوا انتم عندكم مستقبل، مو قناة المستقبل. لا دوخني وخلنا نسمع، يلا سمعنا. راح اغني لك حبيب علي. متعذبين اثنين معذبين، اثنين معذبين، حتى من اشواقنا، حتى من اشواقنا. دقيقة، شنو؟ شنو؟ حبيب جاب هذا الصوت؟ بالع صخلة انت يا اخي؟ ايش بالع؟ ما تقول لي. عيد يلا سمعنا. راح اسمعك مو هاي الاغنية، ذيك الثانية مال حبيب، لان انا صوتي تعبان، تدري السفر اذاني والغربة مرمرتني. يلا لا تبكي. ما اقدر اسوي، شوفني بالتلفزيون شو تقول؟ يا رب يعيني هاي الشغلة. حصل. يلا لا تبكي، لا تبكي، لا تبكي، لا تبكي، يلا مو مشكلة، راح اغني لك، راح اغني لك، يا عين لا تبكي يا عين، احبابك راحوا وين؟ يلا بكتنا وياك. يلا يلا مو مشكلة حبيبي، مو مشكلة، يلا يلا ودنا ماما حلاوي حلاوي فضولي ماما، خشمك شو خشمك؟ شو خشمك؟ مو مالي مال هذا. سعد شو تريد اسمعك غير حبيب؟ بابا صار لك ساعة تخطب عليك، بكيتني، ذكرتني بالجهال، ذكرتني بهواي سوالف. غني وفوق. راح اسمعك مال متعذبين. يلا بابا. هذا يا حب جاني تحكي عليه، هذا يا حب. هذا اوفى اوفى اوفى، خير كمل. هذا يا معجبة لك خرب عرض طقيت طقيت، هاي اول معجبة. بعد مكيف معجبة ما يدري انا اعطيتها ورقة يلا قامت عنود تودي لها الوردة. لك هاي معجبة والله جابت لي وردة، هاي هسه بعد ما غنيت جابت لي وردة، لعل اغني شو اسوي؟ هاي الخاطر ما بكيتني وديت لك دعم عاطفي يعني. يعني هاي وردة هدية من عندك مو من عندها؟ من عندها. لا مو من عندها؟ انت شو تقول؟ انا اقول من عندها. هذا هو من عندها، من عندها. زين؟ زين بس يلا قضني. ليش اجلبتي؟ هسه بعد شو تريد اغني لك؟ انا صوتي كله جميل. بعد كل شيء لا تغني لي. صوتي كله جميل والله. يلا يا اخي والله جميل. اي جميل. لا تطردني، هد ايدك، هد ايدك، شو الغنى؟ هد ايدك، لا ضرب هد ايدك. لا ضربه، لا ضربه، ما يتحمل، ما يتحمل. ايش عبالك من عادي؟ طلع برا. كيفك؟ كيفك؟ طلع برنامج.